السلام عليكم في قناة عالم ياسمين. اليوم جيت نبارطاجي معكم الماتيريال اللي شريت باش كنبدا نسجل لي فيديو ديالي يوتيوب اللي كنسجل فيه الوصفات ديالي. انا شريت هاد الماتيريال اللي كي سيبور تريبيي اللي فيه 3 ديال الرجيلات اللي كيقبض فيه التليفون باش كتسجلوا لي فيديو ديالكم يوتيوب. انا يلاه شريته اليوم، الثمن ديالو ما غاليش، شريته ب 150 درهم. هو غادي نكتشف معكم كيفاش داير وطريقه الاستعمال ديالو. كاينه هاد لابوشيت، ها هي لابوشيت، هيدوها فوالا. هو هذا ماتيريال كومسا هكا داير، كيتحل بحال هكذا فوالا. عنده 3 رجيلات اللي ثابت ما تيطيحش، كيخليكم كيساعدكم تسجلوا لي فيديو ديالكم سهل وبكل اريحيه، ما كتتعبوش فيه، ما كتيرونجوش مع التليفون ديالكم. هذا كيتبت فيه التليفون وكتسجلوا بكل سهوله. كاين هذا كان عندي، هذا كيتشرى حتى هو، كيتشرى تقريبا بواحد 20 درهم، ما غاليش بزاف. هذا كيتثبت في هذا المكان، كيبان لكم مزيان. كيتثبت في هذا المكان، عنده هاد سيبور من اللور باش كتثبتوه مزيان هكا، وكتثبتوه بهذا الشكل. ها هو ثبت. مني ثبت بهذه الطريقه لا، هاد الرجيلات حتى هما باش نشرح لكم كيتزادوا فيهم 3 ديال لي نيفو. كاين ها النيفو الاول، هذا هكا تيتحل، ها النيفو الاول حتى لهكا، فيه النيفو الثاني كيتحل حتى هو هكا، وفيه النيفو الثالث بحال هكذا. كنتمنى يكون باين لكم مزيان. ها هما فيه 3 ديال نيفو. ملي تنبغيو نجمعوه هكا ونسدو بنفس الطريقه هكا، نسدو هكذا ونسدو نفس الطريقه بالنسبه لي بيي الاخرين. شنو فيه عاوتاني؟ فيه هاد لامان هادي اللي كتخلي كيفاش كتحكموا فيه، كيفاش تيدور النيفو اللي بغيتوه فيه، الشكل اللي بغيتو فيه التليفون يكون شي قابض فيه. كاين مازال هذا حتى هو كيزيد يطول من هاد الجهه هكذا، كيتثبت بهاد البوطون بحال هكذا، كيتزير الوغ كيتثبت فوالا. حنا كنفيكسيوه على حساب النيفو اللي بغينا بحال هكا. كاين هاد السيبور اللي كيلصق فيه التليفون، حتى هو كيتثبت بالطريقه اللي حنا بغيناها. هذا بحال هكا، الا حليناه كيقدر كيتحرك هكا، كيتنا هكا وهكا. مني كنثبتوه بحال هكا، هذه كنزيروها مزيان. ها شي يبان لكم، الا ما بانش لكم مزيان من بعد ان شاء الله الكاليتي تاع لي فيديو ديالي غادا تتحسن. شوفوا كيفاش كيتيني هكا، الا سديناه بحال هكا فوالا. هو دابا قابط مزيان. وهاد لي كنبقاو هي اللي تندورو بها، كنشوفوا اش من نيفو بغينا نخليو فيه التليفون ديالنا. انا غندير لكم كيفاش كيقبض التليفون دي هذا التليفون هكا. شدوه كنديروه في هذا المكان وكيبقى بحال هكذا، كديروه في كاع لي نيفو اللي بغيتو فوالا. كنتمنى يكون واضح الشكل ديالو. هو كيفاش متوضح بحال هكذا.
خلينا ندوروه بالشكل اللي بغيناه. يمكن كنثبتوه بحال هكا بحال هكذا، وكنقدروا هنا نبقاو كنشوفوا كنوقفوا وقت اللي بغينا لا فيديو، نشغلوها وقت اللي بغينا بحال هكذا، كنتحكموا فيه بهاد اليد. وهنا كيبقى لنا كيفاش ما بغينا لا بوزيسيون اللي نخليوه فيها. هذا غادي يسهل عليكم بزاف باش ديروا لي فيديو ديالكم يوتيوب، يا الوصفات يا كل واحد والاختصاص ديال القناه ديالو. انا قلت اليوم نبارطاجي معكم هذا المنتوج اللي شريته، كما قلت لكم الثمن ديالو 150 درهم، ما غاليش بزاف وغيسهل عليكم الكيفيه ديال التسجيل ديال لي فيديو ديالكم. الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك ديالكم باش تشجعوني واستمرار القناه. شكرا لكم.